غادي نشوفوا دابا واحد التيوريم مهم بزاف soit f une application de E vers F une application linéaire si la dimension de E est finie alors F est continu mais si تكون عندي une application linéaire pour dimension ديال l'espace fini راه automatiquement il est continu وهاد التيوريم هذا اللي عاوننا بزاف في الكالكليف في لي فونكسيون بليزيور فاريابل ملي تيكون عندي ديمونسيون ديال l'espace fini الا كانت عندي لا ديفيرونسيال غير لينيير راه صافي راه كونتينيو وكندوز بحال هكا واخا هذا التيوريم هذا راه مهم بزاف وهاد الكيسيون كنلقاها بزاف لي زيكزام ماشي زعما في دوزيام اني ولا تلقاها حتى في الماستر كيحطوها في لي زو دي بي في بزاف ديال الحوايج واخا ما عليناش قال لك الديمونسيون ديال او اي فيني si E est des dimensions finies, toutes les normes sont équivalentes. يعني نقدر نخدم غير بنورم وحده. عندنا la dimension E est de dimension finie. Alors, toutes les normes sont équivalentes. واخا ان الديمونسيون دو او ايكال ان وراها فيني غادي ناخذ واحد لا باز ديال او سوا او 1 او 2 حتى او ان اون باز دو او اون باز دو او وغادي ناخذ اكس عندنا اكس في هاد لا باز هذا يتسيكري هكا la somme de i allant de 1 jusqu'à n ديال les xi fois ei هاد les xi pardon هادو هما لي كوردوني ديال هاد الفيكتور هذا x اللي خديت لاش باغي نوصل انا عندي هاد لا فونكسيون هادي لينيير والديمونسيون ديال ليسباس فيني وخصني نبينها اف كونتينيو شنو قلنا في داك التيوريم اللي قبل باش تكون اف كونتينيو خصني نلقى واحد لا كونستانت il existe واحد لا كونستانت بوزيتيف tel que f de x en norme ديال f inférieure à c fois x fois la norme de e هادشي اللي خصني نلقى غادي نحسب ليماج ديال هاد f de x هذا غادي نرومبلاسي x la somme de i allant de 1 de n xi ei عندي l'application راه linéaire دابا غادي نستعمل ديك لا تروازيام بروبريتي ديال لا نورم l'inégalité triangulaire دابا باش نخرج هاد لي زيكس اي هادو هاد لي كوردوني هادو غادي نستعمل ديك لا دوزيام كونديسيون بيان سور هنايا راه لا نورم ديال اف نورم ديال اف نورم ديال اف هنايا غادي نخدم بلا نورم انفيني اكس انفيني هي الماكس هادي كنكتبها لكم هنايا من ديبار هنايا ديري توت لي نورم سون ايكيفالونت لان لا ديمونسيون ديال ليسباس فيني دونك غادي نخدم بهاد لا نورم هادي وتجيني ساهله شوف هنايا pour faire il faut faire apparaître هاد لا نورم ديال x ياك il faut faire apparaître هاد لا نورم هذا وخاص يكون مضروبه في واحد لا كونستانت هنايا وهنايا pour faire apparaître هاد لا نورم هادي غادي نماجوري بهاد الماكس هذا الماكس ديال هذا غادي يخرج شنو غادي تبقى عندي هي لا نورم ديال x انفيني فوا لا سوم de i allant de 1 ل n ديال f de ei f وفين هي دابا لا كونستانت هنايا وفين هي لا نورم ها هي لا كونستانت هادي هي لا كونستانت سي on pose c égale la somme de i allant de 1 ديال f de ei هذا inférieur à c fois la norme ديال x infini دونك بينا بان لا نورم ديال f de x en f
inférieur à C fois la norme x infini. لقينا l'existence ديال واحد la constante C positive اللي هي هادي. Donc f est continu. عقلوا مزيان على هاد التيوريم هذا راه مهم بزاف. قلنا en dimension finie les applications linéaires qui sont continues. Mais en dimension infinie, on peut trouver des applications linéaires qui ne sont pas continues. Notez un exemple. Remarque, en dimension infinie, on peut trouver des applications linéaires non continues. Par exemple, l'espace des polynômes Lx. Un polynôme, il s'écrit AIXI, il allant de 0. نحبس في ان ماشي مشكل ولكن هنايا راني خدام على ار اكس اتونسيون هنايا نحبس في ان غير باش نعطي الكونتر اكزومبل لابليكاسيون غادي ناخذ من ار اكس هنايا ناخذ لا نورم انفيني و بي اسوسي تي هنايا ناخذ لا نورم 1 دابا نديفيني لا نورم 1 و لا نورم انفيني لا نورم 1 هي لا سوم ديال اي الون دو 0 ل ان ديال لي اي كناخذو هادو و لا نورم انفيني هي الماكس dire que هاد l'application هادي est continue خاصني نلقى واحد لا كونستانت واش il existe واحد لا كونستانت بوزيتيف telle que هاد لا نورم en P infini inférieure à C fois la norme ديال P 1 سمحوا لي واقيلا هنايا خصني ناخد لانفيني وهنايا ناخد 1 sinon ça va pas fonctionner شنو هو الكونتر اكزومبل اللي ناخذ بي غادا من اي ل 0 ل تي ديال اكس اي هنايا شوف هاد لي زا اي هادو راهما 1 خديت 1 واخا عوض لي هنايا شوف شنو هي لا نورم 1 ديال هاد البولينوم هذا غادي نسومي هاد لي 1 من 0 حتى ل تي غادي نلقى تي بلس 1 انفيريور ا سي فوا شنو هي لا نورم انفيني ديال هاد لي بي هادو قلنا هما لي ماكس ديال لي اي اون لوكورونس ايسي هاد لي زاي هادو راه هما 1 هي سي فوا 1 وهادشي راه كيلكو سوا دي ابارتيان ال ايوا صيفط دي لانفيني غادي نلقاو لا شروط لان هاد السي هذا راه غيال بوزيتيف دونك ميمكنش دونك هاد لابليكاسيون هادي راها لينيير مي il n'est pas continue